السلام عليكم شباب. هذه صيادة هاي صيادة حمام والعصافير. هذه شاريها من سوق الجمعة. افتحها كذي، لا مو هني، سوري هني بعد شوي هني. شوف قرب الكاميرا، تحط هذا كذي، نقرب هذا حق السير. شوف السير، تسويها كذي، تحطه على الحافة بس تخليها كذي، تحطه على السير دود اللي طالع من الأرض وبس. الحين أوريكم شلون تصيد. دود خطوي، شوف مثلا هذا العصفور يبي بياكل، شوف شلون سكن عليه دود وغطي. لا أنا بشي ثقيل، شوف شلون صادته. مع السلامة.